ما سوى الله واسأل مولاك أن الذي أنشاك ما رد سائل أما له التدبير ما شاء يفعل بلى قادر على ما شاء ذو الجلال بلى قادر على ما شاء ذو الجلال. طيب ومن عليه توكل لا زال طول المدى في حلة السدرافل إن شئت عقد المدلك ما تيحتل صلي على من كساه الله ثوب الجمال صلي على من كساه الله ثوب الجمال. ما لي أرى الخصر ينحل من لمس بعض الأيادي أصبح الخصر ناحل ما كذا الغزلان بالخصر تفعل جسمي غدا عندما أنحلته في انتحال جسمي غدا عندما أنحلته في انتحال. ياسين قالوا شاحبت عطر وكيف يقوى على حملي خصر ناحل بخصرك المنحول دعني تأمل والله في أني رقي الطبع أقوى الجمال والله في أني رقيق الطبع أقوى الجمال. وهذا البديد المسلسل من مبسم فائق قاني عوداي بالمناقل ختامه مسك وخمر محلل نشأتك الله تسكرني بخمر حلال وهذا الخدايد المبجل قالوا لنا ورده ما ناله قط نائل لو كنت يا سيد الغواني تجمل تذللنا في جنا ورد عديم المثال تأذن لنا في جنا ورد
قديم المثال جديد جديد. بالله قل لي تفضل منعتك الإذن فافعل يا رشام أنت فاعل ما مقصدي بالفعل آخر وأول إلا جينا جهنة قبرا ورش في زلال إلا جينا جهنة قبرا ورش في زلال عن كل ما شئت فاسأل لأنني بالغوى أدري بكل المسائل طيب وعند أهل العشق قولي مفضل صلي سريعا ولا تصغي لقيل وقال فالشم والضم قد حل دعني وشاني ولا تصغي لقاضي وعامل إني أنا المفتي ذا الأمر أشكل وكل مفتي هو المسؤول يوم السؤال للخلق خالق تكفل والله تعالى إن الله حاكم وعادل العدل يا المحبوب أوقع وأجمل والمرء في هذه دنيا كطيف الخيال والمرء في هذه دنيا كطيف الخيال. طيب مسؤول طيب. قم ميت الذنب وارحل نحو الشافع الذي تسعى إليه في المحامل ما مرسل إلا به قد توسل اللهم صل وسلم عليه صلى وسلم عليه في دار